करना चाहे तो नहीं कर सकता। अल्लाह से मोहब्बत के लिए महबूब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा लाज़िम व ज़रूरी है। इन्नल मुत्तक़ीना फी ज़िलालिन व उयून व फ़वाकिह मिम्मा यश्तहून कुलू वश्रबू हनीअन बिमा कुंतुम ta'malun inna kadhalika najzil muhsinin wailun yawma'idhin lil mukaththibin kulu wa tamatta'u qalilan innakum mujrimun wailun yawma'idhin lil mukaththibin wa idza qila lahum irka'u la yarka'un wailun yawma'idhin lil mukaththibin fabi'ayyi hadithin ba'dahu yu'minun sadaqallahul azim. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون إنا كذلك نجزي المحسنين كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إنا كذلك نجزي المحسنين ويل يومئذ للمكذبين كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون ويل يومئذ للمكذبين وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون ويل يومئذ للمكذبين فبأي حديث بعده يؤمنون صدق الله العظيم. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إنا كذلك نجزي المحسنين ويل يومئذ للمكذبين كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون ويل يومئذ للمكذبين وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون ويل يومئذ للمكذبين فبأي حديث بعده يؤمنون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم آنس وحشتي في قبري اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين صدق الله العظيم. जितने भटके हुए मुसलमान हैं उनको या इलाहा मुसलमानों